مرحبا، أهلا وسهلا فيكم. طبعا هلأ بدي صور لكم فلوج تحضيرات العيد. أول شي رح نروح نعمل شوبينج. جيت هلأ على مول اسمه أبي سي بالأشرفية، رح انزل تحديدا على زارا، لأنه زارا في موجود بأغلبية البلدان العربية والأوروبية كمان. خلينا نروح هلأ سوا نشوف شو عندهم للعيد. ما تروحوا لبعيد، أوكي؟ حلوة هي للعيد وما تروحوا لبعيد، راكبين على بعض كتير. بدي روح أحضره، شو رأيكم؟ بس أكيد مش اليوم. وهينا فتنا على الباركينج، فتنا أول ناس على الباركينج. يلا وين بدنا نوقف؟ محل ما بدنا. هول الأقلام كتير منيح، ممتازين. هلا انا اجيت بدي اغسل سيارتي. اول شي لما رحت على زارا ما عجبني شي ابدا. والاشياء اللي عجبتني كتير رسمية، انا ما بدي رسمي، يعني ما بدي اترسم هيك جاكيت وبنطلون هيك مثل كأنه شي كتير فورمال. كان بدي شي سبورت شيك، فلقيت تياب كتير حلوة بفرنش كولكشن، رح فرجيكم اياهم بعدين. anyway ما تنسوا بليز تعملوا سبسكرايب للقناة، وما تنسوا تعملوا لايك بليز للفيديو اذا عجبكم. حرصت خلال هيدا الفيديو لمكياج العيد انه يكون مناسب اللوك لكتير انواع من التياب، يكون سمبل وما يكون معجق، نفس الوقت ابتعد عن اي جليتر وشمر، لانه تعرفوا العيد دايما احنا نبلش نهارنا يعني الصبح نبلش نتمكياج. فكمان حرصت انه هو يكون داي ميك اب. اول شي طبعا حطيت برايمر من ميك اب فوريفر، بعدها حطيت فاونديشن من تو فيست اسمه بورن ذس واي، وعم بدمجه بالكوبوكي براش تبعت سيجما. مكياج العيد لازم يكون هو مكياج مناسب للنهار، بس نفس الوقت يكون فيه شي سبيشال، فلهيك انا كتير بقترح عليكم انه انتو تستعملوا رموش. واللي ما بيحب يستعمل رموش كاملة فيكن تستعملوا رموش يعني نص الرمش. طبعا بعد ما حطيت الفاونديشن حطيت لوز باودر. حاليا انا عم بحب تبعت هدى بيوتي لوز باودر، عم حطها طبقة خفيفة على كل الوش، على كل الأماكن اكتشلي اللي حطيت فيها فاونديشن. بالنسبة لحواجبي كالعادة أنا بحب استعمل أناستازيا بافرلي هيلز ديب براو، بس اليوم كمان جربت برودكت جديد هو قلم بيرسم الحواجب شعرة شعرة من أربان ديكاي. أول مرة جربه صراحة، بس أنا عجبني لأنه أنا بحب شعر حواجبي من قدام يكون كتير طبيعي. لهيك قررت انه انا استعمل هيدا البرودكت لأول مرة عم جربه معكم، ورح شوف انا ثباته ورح ارجع احكي عنه بالفيديوهات الجاية بالمستقبل اذا عجبني او لا، اذا هو ثابت او لا. كل هالامور هيدي رح اخبركن عنها. اللون اللي انا اخدته هو اغمق لون لانه انا حواجبي غامقة. اما بالنسبة لتثبيت الاي شادو استعملت كونسيلر. هيدا الكونسيلر اسمه Age Rewind من مايبلين. استعملته بس على الجفن من فوق. انا الحمد لله لانه انا كتير بعتني ببشرتي وكتير بغذيها وباكل اكل صحي اكسترا، لهيك ما عندي هالات سودا اذا بتلاحظوا، وبنام كمان منيح. فلهيك الحمد لله انه انا ما عندي الهالات السودا، فما بحتاج احط كونسيلر تحت العين. بعد ما حطيته بايدي رجعت دمجته ببلندنج براش. اخدت نيكد 3 باليت من أربان ديكاي. متأكدة انه عندكم صبايا هيدي الباليت، اذا ما عندكم استعملوا الوان مشابهة. استعملت لون فاتح بني ومات مطفي، يعني تقريبا فيكم تقولوا 3 درجات او درجتين اغمق من بشرتي، وعم حطه بس على الكريس. عم ببدي من الزاوية الخارجية باتجاه الزاوية الداخلية بهيدا الشكل. رجعت اخدت لون اغمق درجة
واستعملت نفس التكنيك من الزاوية الخارجية باتجاه الزاوية الداخلية للعين exactly نفس التكنيك. بس لو تلاحظوا أنا ما عم غمق من نص العين والزاوية الداخلية، أنا ما عم غمق، عم بترك الغامق بس على الزاوية الخارجية. هلأ أخدت نفس اللون اللي أخدته قبل شوي كنت عم بستعمله، أخدت ريشة صغيرة خصوصي لتحت العين، وعم بحط هيدا اللون على 3/4 العين يعني من تحت. بس عم بتأكد انه الزاوية الخارجية مدموجة، رجعت اخدت بلندنج براش وعم بدمج اللون بهيدا الشكل من تحت، وربطت بين الألوان اللي فوق وبين الألوان اللي تحت، يعني ما عم بترك فراغات. هلأ رجعت أخدت هيدا الشمري فاتح وعم حطه على الزاوية الداخلية للعين من تحت بس بهيدا الشكل. هلأ نقيت لون شمري شوي أغمق من اللون اللي قبل شوي استعملته، وحطيته على الجفن المتحرك من فوق، واستعملت الريشة اللي موجودة بالعلبة اللي بتجي مع العلبة مع الباليت يعني. حطيته على الجفن المتحرك بهذا الشكل ضغط، ورح ارجع بعدين ادمج الحدود بواسطة بلندنج براش E25 من سيجما بهذا الشكل، بس الحدود صبايا ما تقربوا على النص، لانه اذا قربتوا على النص رح يروح اللون، رح يطير. رجعت اخدت كحل اسود وحطيت على مدمع العين من جوا على خط الرموش، وحطيت ليكويد ايلاينر من ايربن ديكاي. بحبه انا هيدا الليكويد ايلاينر تحديدا لانه ريشته كتير رفيعة بتحكم فيه كتير. ما عملت ذنب مثل ما بتلاحظوا، ورجعت عدت لحتى يكون انتنس واللون اسود غامق. اخدت مسكرة من لوريال اسمها بارادايز اكستاتيك، وحطيتها على رموشي من فوق ومن تحت كمان. هلا فيكن تستعملوا اي برونزر باودر، انا اللي عندي استعملتها من نارس. طبعا حددت التشيك بونز، عظمة الخدود، عملت كونتور لخط الحاجب خط الجبين من فوق مع الشعر لحتى يندمج ما يبين الفاونديشن مثل كأنه ماسك. كمان الدقن من تحت، ورجعت أخدت براش تانية ودمجت الكونتور هيدا بهيدا الشكل، لأنه لازم الكونتور يكون مثل خيال ما يبين إنه شي محدد. الحمرة اللي استعملتها لليوم من هدى بيوتي اسمها انترفيو، والتحديد من كلر بوب قريب كتير على هيدي الحمرة. شفت هول الألوان كتير مناسبين للعين، ونفس الوقت حسيتهم ألوان هادية ورايقة وكلاسي. وهلأ استعملت طبعا رموش، ورموش اللي استعملتها كتير طبيعيين وخفيفين. وهيدا كان الميك اب للعيد، سيمبل بسيط كتير ناعم كلاسي مميز. صحيح هو نهار للنهار يعني، بس ما فيكم تحطوه لكل يوم لأنه أكيد في رموش وفي آي شادو، فل آي شادو. هلا بننتقل لنعمل شعر. بالنسبة للشعر استعملت كيرلر اللي هو هيدا فري ما له لسان، واستعملت فوم خصوصي للكيرلز بيستعملوها يعني لتثبيت الكيرلز. حطيت أول شي الفوم على كل شعري بعد ما مشطته طبعا، وهيدا شعري على طبيعته ويفي. أخذت بارتس كبيرة من تحت ومسكت الكيرلر بالطول لحتى ينزلوا الكيرلز لتحت نزول بهيدا الشكل. كل ما توصل البارتس باتجاه التاج تبع الراس يعني الشعر من فوق، بلش يعني صغر الخصل، مش كتير بصغرها شوي. وطبعا البارت التاني يعني أنا بقسم راسي يعني نصين بهيدا الشكل لحتى استحكم، بس طبعا بالصالون ما بيعملوا بهيدا الطريقة بس لأنه عم بعمل لنفسي. باخد بارتس متوسطة الحجم، هلأ بلشت صغرهم شوي لو تلاحظوا، كل ما بعلى لفوق مثل ما قلت لكم بصغر البارتس لحتى يضاين معي الويفي أكتر. بعد ما أحط طبعا يعني وأنا عم بعمل أثناء ما أنا عم بعمل الكيرلز باخد سبراي. السبراي اللي أنا بستعمله كتير خفيف، مش اللي هو اكسترا هولد أو هيك قصص، لا أنا ما بحب أصلا السبراي للشعر. بحط سبراي كتير خفيف على شعري بس لحتى يضاينوا هول الكيرلز لآخر النهار. أحسن طريقة أنه أنتو تعملوا كيرلز، يعني مثلا إذا أنتو بدكن الخصلة هيدي على اليمين بتمرقوا الكيرلر لليمين، إذا بدكن إياها لورا الخصلة تنزل لورا ساعتها بتميلوا الكيرلر لورا وتمسكوه بالطول لحتى ينزل هيك نزول الخصلة بكل سهولة. أنا هيك خلصت، وأنا هيدا فرقي وهيك أنا بدي إياه.
طبعا بحط رشة سبراي خفيفة مثل ما قلت لكم بس لحتى يضاين، وما ما بمرق أصابعي بيناتهم ولا شي لحتى يضاينوا أكتر. تياب العيد نقيت هيدا الفستان، أنا كتير بحب الدانتيل، بحب اللون الأسود، والدانتيل بهيدا الفستان كتير حلو. بالنسبة للجولريز مجوهرات أو الإكسسوارات حسب ما أنتم بتحبوا، طبعا حسب اللبس. إذا الأكسسوري بيحتاج فضي أو ذهبي لازم تاخدوا هيدا الشي بعين الاعتبار. أما بالنسبة لإلي أنا هيدا الفستان ما بيلبق له شي للرقبة لأنه هو اوريدي قبة عالية ودانتيل، بيلبق له سوارة للإيد لأنه إيدي مثلا رح تكون اليمين فاضية، الإيد الشمال فيها ساعة اوريدي. أخدت هيدي السوارة جلد، هي من فيرزاتشي، لبستها بإيد اليمين بهيدا الشكل، كتير لبقت للفستان. الفستان هيك طلع، هو رسمي بس كتير إليجانت. كتير حبيته، أنا بحب الدانتيل، بحب اللون الأسود، ما بتصدقوا قديه بحب اللون الأسود، معلش أنا كتير غريبة بعرف. anyway الشوز اللي لبقتهم من فالنتينو اللي هو فيه كمان الذهبي، اللون الذهبي والأسود لأنه كتير بيلبق مع الفستان. نفس الوقت الشنطة كمان لبقتها انه هي بحيث انه تكون ذهبي واسود، هيدي الشنطة من LV. هيدا السايز شنط بالنسبة لإلي بالعيد كتير مناسب. بالنسبة للبرفيوم حبيت اليوم للعيد استعمل من بوتيجا، وتنعاد عليكم بالصحة والسلامة يا رب، وتضلكم بألف خير، وأنا بحبكم كتير. بشوفكن وين بالفيديو الجاي. باي باي.